وتصورني اجل. لا انك حلا ما عليك. صورني والله كني واحد، تقني واحد اسمه شوعي يبيع بلح في الاثنين. الله كان والله اني ما قلت في المجلس، الله كان على 150، لكن افلحنا. وش ال 150 يا ابو محمد؟ ابوا لك 100؟ ابوا لي 100 الله يوفقهم. ابوا لي 100 الله يوفقهم. وكان ودك انها كم؟ والله ودي انها له 150. الله يرزقك يا ابو خالد، الله يوفقك يا ابو خالد، الله يوفقهم ويوفقك. ليش تدعي قبل شيء على صاحب المعرض؟ الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم. الله اكبر عليهم، طلعوا 500 من بين ال 500 كلها انها قديمة، وهي كلها صوره الملك عبد العزيز، كيف طلعوها طيب؟ واضحة والله يا ابو. وانت برضه وضحت عندك والله؟ اي واضحة. زي ايش طيب؟ هذه ما بها العافية، لكن هم يخافون منها. الله اكبر عليهم، نعم. الله اكبر عليهم. اذا جو يحطونها في الصرافه ما الله يوفق، الله يوفقك يا ابو خالد ما قصرت، ويوفق ابو سليمان اللي استلم الشيك، ويوفق من ارسله لي، ومشكورين وموالاتي والله فترة ومن قلبي وبزيد موالاه، الله يوفق من اعطاني اياها، والله ما كانت على القلب، وانا الكميتي والله واليت وقلت على خبز كسره خبزه، ابا والي ال سعود وبحارب عنهم وبموت لاجلهم، واذا مت لاجل ال سعود دخلت الجنة، لان مذهبهم مذهبي. كفو والله يعلم الله. هو إذا أبغى والله العظيم أهيج على الشيعة، أهيج على الشيعة وأقول محمد بن عبد الوهاب رضي الله عنه، ويجوز في مذهبي أقول الملك عبد العزيز نور الحرمين الشريفين رضي الله عنه، يجوز يعلم الله. وما كانت على بالي والله، وأشكرهم والله أشكرهم، وليت والله صفا من القلب ونية، الله يوفقهم. تستاهل كل خير يا حيي، والسلام. والله يوفقك يا ابو خالد. ومن قال ان شاء الله. يعلم الله، الله يجعل لي طعنه عنهم كل مال سعود، والله اني ما.